عايز تعرف ازاي تخسر في اي تفاوض بسرعه؟ لو حابب تشوف نفسك بتطلع من اي تفاوض خسران ركز معايا في الكلام ده. هقولك على الحاجات اللي هتخليك تخسر في اي تفاوض بسرعه. تابع معايا للنهايه عشان تعرف تتجنب الاخطاء دي. اول حاجه، لو ما عملتش تحضير كويس. ادخل التفاوض من غير ما تعرف تفاصيل الموضوع ولا تحضر نفسك بالمعلومات المطلوبه. تاني حاجه، لو ما تسمعش للطرف التاني. خلي كلامك هو اللي دايما شغال وما تديش فرصة للطرف التاني انه يعبر عن وجهة نظره. تالت حاجة، لو بتدخل التفاوض وانت متعصب خليك متوتر ومتعصب، وده هيخلي الطرف التاني يستغل عصبيتك لصالحه. رابع حاجة، لو بتتنازل بسرعة. وافق على اول عرض يتقدم لك من غير ما تحاول تناقش او تفاوض على شروط افضل. خامس حاجة، لو مش بتعرف تحدد اولوياتك. خش التفاوض من غير ما تكون عارف ايه المهم بالنسبة لك وايه اللي تقدر تتنازل عنه. سادس حاجة، لو ما بتبنيش نقاط قوتك. خلي الطرف التاني يحس انك ضعيف ومحتاج للصفقة بأي شكل. سابع حاجة، لو مش بتعمل حساب لمصالح الطرف التاني. فكر بس في مصلحتك انت وما تديش اعتبار لمصالح الطرف التاني، وده هيخليهم يتراجعوا عن الاتفاق معاك. تامن حاجة، لو بتركز على التفاصيل التافهة. خلي وقت التفاوض يضيع في مناقشة حاجات صغيرة وغير مهمة وبلاش تتطرق للمواضيع الرئيسية. تاسع حاجة، لو مش بتكون واضح وصريح. خلي كلامك غامض ومش مفهوم وده هيخلي الطرف التاني يشك في نواياك. واخر حاجة، لو ما بتستعينش بالخبراء. ما تجيبش حد يساعدك او يقدم لك النصيحة وتصرف لوحدك حتى لو الموضوع معقد. عايز تخسر في اي تفاوض بسرعة ركز على الحاجات دي واعملها، بس لو عايز تكسب وتحقق افضل النتائج في التفاوض اتجنبهم واشتغل على تحسين كل نقطة فيهم. ما تفوتش الفرصة واشتري دلوقتي كتاب القذف السريع للنجاح اللي ممكن يغير حياتك 180 درجة على المستوى المالي والشخصي. نسخة اونلاين PDF اكتر من 700 صفحة بتتبعت على الواتساب، تقدر تشتريها من اي مكان في العالم.